اللهم إنا نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل ونعوذ وندعوك يا الله دعاء الخائف الضرير دعاء من خضعت لك رقبته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه اللهم تقبل توبتنا اللهم وأعنا على التوبة يا الله اللهم أعنا اللهم أعنا على التوبة بعد العمرة يا رب العالمين اللهم واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد لساننا واهدنا واهدي قلوبنا ونسألك سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا وإنا البؤساء الفقراء وأنت الغني يا رب العالمين اللهم إنا نستغيث ونستجير بك يا الله اللهم إنا نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل ونعوذ وندعوك يا الله دعاء الخائف الضرير دعاء من خضعت لك رقبته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه اللهم تقبل توبتنا اللهم وأعنا على التوبة يا الله